جربت الكوكتيل مع النعنوع والشروق، اطيب من هيك ما في. خشوا على الفيديو وشوفوا كيف الطريقه. يا مرحبا اصدقائي، اليوم بدنا نعمل كوكتيل بالاناناسه، وبدل الثلج بدنا نحط الايس كريم اللي هو الشروق والنعنوع. تابعونا لتشوفوا كيف الطريقه. هيك جمعنا المكونات: موز، كيوي، فراولة، انجاص، تفاح، اناناس وبرتقال ومانجا. عندنا الاهم هسه بدل الحليب بدنا نحط نعنوع، بدنا نجربها اليوم، والشروق للنكهة، وهي عندنا شوية سكر للتحلاية. تعالوا نجمعها بالخلاط، يلا. وهيك بنقول لكم الكوكتيل تاعنا جاهز، تفضلوا.